يونس. نعم. واش تقول كلمة للجمهور تاعك والمتابعين تاعك اللي راهم يشوفوا فيك؟ والله والله غير نحبهم انا، هما يحبوني. الله يبارك. وانا عزيز عليهم، هم عزيز علي. الله يبارك سيدي، ما شاء الله. واللي حبوا ربي يحبوه الناس. خويا ذي كلمة فيها. وانا ثاني نحبهم. انت ثاني تحبهم؟ انا ثاني نحبهم. هما والله غير يحبوك ما شاء الله. ربي يحفظك، وان شاء الله ربي يحفظهم، وان شاء الله ربي يعطيك على حسب نيتك. هما ان شاء الله ربي يحفظهم ويحفظنا اجمعين يا رب العالمين ان شاء الله. نحبهم. صح يونس. نعم. السلام عليكم. السلام. هذا وين جيت من قرايه وقيل؟ هذا وراني جيت. طابليه مازال ما نحيتهاش. طابلية. واش قراتك الشيخه اليوم؟ قراتني زوج دروس. اللغة العربية والرياضية. خلي الله يبارك. مثلا كيف؟ نعطي لك جملة مفيدة. قراتك الجملة المفيدة. جمل مفيدة. اعطينا جملة مفيدة سيدي. أبي يخدم طوال النهار. وأمي تزربع في الدار. خلي الله يبارك. والرياضيات واش قراتك؟ قرأتني 1 زائد 1 40 زائد 1 زائد 1 كم يساوي؟ 50. 50. 50. من نيتك؟ متأكد. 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 3 زائد 3. 10. 5 زائد 6. 20. الله يبارك سيدي. خلي والمعلمة جابت لك تحفيزات. يا وشحال طلعت فيا. تعطي لك مع الدراري ولا وحدك؟ تعطي وحدي. وحدك. وحدي. اليوم جابت لك، معليش يا. بسم الله الرحمن الرحيم. معنا تلميذ من قسم وهو مخترع صغير، اخترع لنا اختراع بسيط هو اللي راح يعرفنا به. واش اخترعت هو؟ روبو يحيي الحوايج. كيفاش جاتك الفكرة انك تخترع هذا الجهاز؟ اخترع اي حاجة، اخترعت روبو. عندك حوايج اخرى اخترعتها ولا؟ هذه موهبة. شكون يساعدك في هذا الاختراع؟ وحدك. مما يتكون هذا الجهاز؟ من محرك وسلك شاحن وشاحن. ها تقدر تمشي هنا؟ بارك الله فيك، أحسنت ما شاء الله. سما قادر يرحي أي حاجة. لا خلي قاطر. هذا قاطر في وسطه. لا تقدر تفتحه. إذا فتحتي قادر يفتح. ماشي. نعاود نشوف القاطو. نحو الفريز. نفتحو طرف شوفوا. تجربة ها على الكعك. يعطيك الصحة، مشكور. إن شاء الله اختراعات أخرى يا أخي. نواصل دائما. شكرا ودي. أيها الأستاذ. نعم. السلام عليكم. السلام. حاب نعرف حاجة. معليش. تبع تخمم. أنا نخمم بعقلي. بصح في الليل نسمع واحد الحاجة هنا ترحي ترحي ترحية ترحي. أنا كي نرقد هي تنوض، أنا كي نفطن هي ترقد. يا حوجي. والله شتي ذيك تاع ماما الرحية كيما نهذي نسمع فيها ترحي ترحية ترحي. بالك تخمم. مش نخمم، نسمع حاجة ترحي في عقلي. عنده رحاية ولا ما نعرف؟ ريحة تاع زرع. إيه. يا حوجي. ما نعرف لا راهي ريحي في الخضرة ولا ما نعرف. علاه يرحي يرحي في الخضرة. إيه. علاه بيوكل الخدامين قد يجوا ولا كيفاه؟ ما نعرف. الله فيك، أحسنت ما شاء الله. سما قادر يرحي أي حاجة. أنت قاعد يخمم ولا يرحي؟ هذا قاطر في وسطه. لا تقدر تفتحه.